بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي، كم من عدو انتضى علي سيف عداوته وشحذني ضبة مديته وأرهف لي شباح حده وداف لي قواتل سمومه وسدد إلي صوائب سهامه، ولم تنم عني عين حراسته وأضمر أن يسومني المكروه ويجرعني ضعاف مرارته. فنظرت إلى ضعفي عن احتمال الفوادع وعجزي عن الانتصار ممن قصدني بمحاربته، ووحدتي في كثير ممن ناواني وأرصدني فيما لم أعمل فكري في الإرصاد لهم بمثله، فأيدتني بقوتك وشددت أزري بنصرتك وفللتني حدا وخذلته بعد جمع عديده وحشده، وأعليت كعبي عليه ووجهت ما سدد إلي من مكائدي إليه ورددته علي، ولم يشفي غليلا ولم تبرد حزازات أيضا، وقد عض علي أناملا وأجبر موليا قد أخفقت سرايا. فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أناة لا يعجل. صل على محمد وآل محمد، واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي، وكم من باغ باغاني بمكائده ونصبني أشراك مصائده ووكل بي تفقد رعايته وأضبى إلي إضبى السبعين طريدته انتظارا لانتهاز فرصته، وهو يظهر بشاشة الملاق ويبسطني وجها غير طلق، فلما رأيت دغل سريرته وقبح من طوى عليه لشريكه في ملته وأصبح مجلبا لي في بغيه، أركسته لأم رأسه وآتيت بنيانه من أساسه، فصرعته في زبيته ورديته في مهوى حفرته
وجعلت خده طبغا لتراب رجله، وشغلته في بدنه ورزقه، ورميته بحجره، وخنقته بوتره، وذكيته بمشاق الصيف، وكببته لمنخره، ورددت كيده في نحره، وربقته بندامته، وفسأته بحسرته، فاستخذى وتضالى بعد نخوته، وانقمع بعد استطالته، ذليلا مأسورا في ربغ حبالته التي كان يؤمل أن يراني فيها يوم سطوته. وقد كدت يا ربي لولا رحمتك أن يحل بي ما حل بساحته، فلك الحمد يا ربي من مغتدر لا يناب، وذي أنات لا يعجل، صل على محمد وآل محمد، واجعلني لنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين. إلهي، وكم من حاسد شرق بحسرته، وعدو شجي بغيظه، وسلقني بحد لسانه، ووخزني بموق عينه، وجعلني غرضا لمرامي، وقلدني خلالا لم تزل فيه. ناديتك يا ربي مستجيرا بك، واثقا بسرعة إجابتك، متوكلا على ما لم أزل أتعرف من حسن دفاعك، عالما أنه لا يضطهد من آوى إلى ظل كنفك، ولن تقرع الحوادث من لجأ إلى معقل الانتصار بك، فحصنتني من بأسي بقدرتك، فلك الحمد يا رب من مغتدر لا يولب، وذي أنات لا يعجل، صل على محمد وآل محمد، واجعلني لنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين. إلهي، وكم من سحائب مكروه جليتها، وسماء نعمة مطرتها، وجداول كرامة أجريتها، وأعين أحداث طمستها، وناشئة رحمة نشرتها، وجنة عافية ألبستها، وأوامر كربات كشفتها،
وأمور جارية قدرتها لم تعجزك إذ طلبتها ولم تمتنع منك إذ أردتها فلك الحمد يا ربي من مغتدر لا يغلب وذي أناة لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من ظن حسن حققت ومن كسر إملاق جبرت ومن مسكنة فادحة حولت ومن صرعة مهلكة عشت ومن مشقة أرحت لا تسأل عما تفعل وهم يسألون ولا ينقصك ما انفقت ولقد سئلت فأعطيت ولم تسأل فابتدأت واستميح باب فضلك فما كديت أبيت إلا إنعاما وامتنانا وإلا تطول يا ربي وإحسانا وأبيت يا ربي إلا انتهاكا لحرماتك واجترا على معصيك وتعديا لحدودك وغفلة عن وعيدك وطاعة لعدوي وعدوك لم يمنعك يا إلهي وناصري إخلالي بالشكر عن إتمام إحسانك ولا حجزني ذلك عن ارتكاب مساخطك اللهم وهذا مقام عبد ذليل اعترف لك بالتوحيد وأقر على نفسي بالتقصير في أداء حقك وشهد لك بسبوغ نعمتك علي وجميل عادتك عنده وإحسانك إلي فهب لي يا إلهي وسيدي من فضلك ما أريد سببا إلى رحمتك وأتخذه سلما أعرج فيه إلى مرضاتك وآمنوا بي من سخطك بعزتك وطولك وبحق نبيك محمد صلى الله عليه وآله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب
وذي أناة لا يعجب. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح في كرب الموت وحشرجة الصاد والنظر إلى ما تقشعر منه الجلود وتفزع له القلوب وأنا في عافية من ذلك كله، فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا ينب وذي أناة لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح سقيما موجعا في أنة وعوين يتقلب في أمه لا يجد محيصا ولا يسيغ طعاما ولا شرابا وأنا في صحة من البدن وسلامة من العيش كل ذلك منك، فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أناة لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح خائفا مرعوبا مشفقا مسهدا وجلا هاربا طريدا منجحرا في مضيق ومخبأة من المخابئ قد ضاقت علي الأرض برحبها لا يجد حيلة ولا منجا ولا مأوى وأنا في أمن وطمأنينة وعافية من ذلك كله، فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وديانة لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي والسيدي وكم من عبد
أمسى وأصبح مغلولا مكبلا في الحديد بأيدي العداة لا يرحمون فقيدا من أهلي وولدي منقطعا عن إخواني وبلدي يتوقع كل ساعة بأي قتلة يقتل وبأي مثلة يمثل به وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أناة لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح يقاتل الحرب ومباشرة القتال بنفسه قد غشيته الأعداء من كل جانب بالسيوف والرماح وآلة الحرب يتقعقع في الحديد غد بلغ مجهودا لا يعرف حيلة ولا يجد مهربا قد أدنف بالجراحات أو متشحطا بدم تحت السنابك والأرجل يتمنى شربة من ماء أو نظرة إلى أهلي وولدي ولا يقدر عليها وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أناة لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح في ظلمات البحار وعواصف الرياح والأهوال والأمواج يتوقع الغرق والهلاك لا يقدر على حيلة أو مبتلى بصاعقة أو هدم أو حرق أو شرق أو خسف أو مسخ أو قد وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أناة لا يعجل صل على محمد وآل محمد
واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح مسافرا شاخصا عن أهله وولده متحيرا في المفاوز تائها مع الوحوش والبهائم والهوام وحيدا فريدا لا يعرف حيلة ولا يهتدي سبيلا أو متأذيا ببرد أو حار أو جوع أو عرين أو غيره من الشدائد مما أنا منه خلو في عافية من ذلك كله. فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أناة لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح فقيرا عائلا عاريا مملقا مخفقا مهجورا خائفا جائعا ظمآن ينتظر من يعود عليه بفضل أو عبدا وجيها عندك هو أوجه مني عندك وأشد عبادة لك مغلولا مقهورا قد حمل ثقلا من تعب العناء وشدة العبودية وكلفة الرق وثقل الضريبة أو مبتلا ببلاء شديد لا قبل له به إلا بمنك علي. وأنا المخدوم المنعم المعافى المكرم في عافية مما هو فيه. فلك الحمد على ذلك كله من مقتدر لا يغلب وديانات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي والسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح عليلا مريضا سقيما مدنفا على فرش العلة وفي لباسها يتقلب يمينا وشمالا لا يعرف شيئا من لذة الطعام ولا من لذة الشراب ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لا ضرا ولا نفعا
وانا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك. فلا اله الا انت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي انات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح وقد دنا يوم من حتفه وأحدق به ملك الموت في أعوانه يعالج سكرات الموت وحياضه تدور عيناه يمينا وشمالا ينظر إلى أحبائه وأودائه وأخلائه. قد منع من الكلام وحجب عن الخطاب ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لا ضرا ولا نفعا. وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك. فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح في مضائق الحبوس والسجون وكربها وذلها وحديدها يتداوله أعوانها وزبانيتها فلا يدري أي حال يفعل به وأي مثلة يمثل به. فهو في ضر من العيش وضنك من الحياة ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لا ضرا ولا نفعا. وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك. فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. وارحمني برحمتك
يا أرحم الراحمين. سيدي ومولاي، وكم من عبد أمسى وأصبح قد استمر عليه القضاء وأحدق به البلاء وفارق أوداءه وأحباءه وأخلاءه وأمسى أسيرا حقيرا ذليلا في أيدي الكفار والأعداء يتداولونه يمينا وشمالا قد حصر في المطامير وثقل بالحديد لا يرى شيئا من ضياء الدنيا ولا من روحها ينظر إلى نفسي حسرة لا يستطيع لا ضرا ولا نفعا وأنا خلوا من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وبأنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين وعزتك يا كريم لا أطلبن مما لديك ولو لحن عليك ولا مدن يدي نحوك مع جرمها إليك يا ربي فبمن أعود وبمن ألود لا أحد لي إلا أنت أفتردني وأنت معولي وعليك متكلي أسألك باسمك الذي وضعته على السماء فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرست وعلى الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تقضيني حوائجي كلها وتغفر لي ذنوبي كلها صغيرها وكبيرها وتوسع علي من الرزق ما تبلغني به شرف الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. مولاي بك استعنت فصل على محمد وآل محمد وأعني وبك استجارت فأجرني وأغنني بطاعتك عن طاعة عبادك وبمسألتك عن مسألة خلقك وانقلني من ذل الفقر إلى عز الغنى
ومن ذل المعاصي إلى عز الطاعة، فقد فضلتني على كثير من خلقك جودا منك وكرما لا باستحقاق مني. إلهي فلك الحمد على ذلك كله، صل على محمد وآل محمد، واجعلني لنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين، وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم اسجد وقل، ثم اسجد وقل: سجد وجهي الذليل لوجهك العزيز الجليل، سجد وجهي البالي الفاني لوجهك الدائم الباقي، سجد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير، سجد وجهي وسمعي وبصري ولحمي ودمي وجلدي وعظمي وما قلت الأرض مني لله رب العالمين. اللهم عد على جهلي بحلمك، وعلى فقري بغناك، وعلى ذلي بعزك وسلطانك، وعلى ضعفي بقوتك، وعلى خوفي بأمنك، وعلى ذنوبي وخطاياي بعفوك ورحمتك. يا رحمن يا رحيم، اللهم إني أدرأ بك في نحري من ظلمني، وأعوذ بك من شره، فاكفني بما كفيت به أنبياءك وأولياءك من خلقك وصالح عبادك من فراعنة خلقك وطواتي عداءتك وشر جميع خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين. إنك على كل شيء قدير، وحسبنا الله ونعم الوكيل.